شنو هالغيبه هاي؟ والله زياد شغل ماكو، قاعد بالبيت وساكت، مليت، ماكو شغل. هذا شغل المكوم، وين ما تروح تلقى شغل. حتى ولا فلس ضل بجيبي. يا الله كريم يا معود، ربك من يفتحها يفتحها. الله. قول يا الله وبلكي الله يفتحها بوجهك. الله كريم. تقول زياد وين؟ ذاب هوية تركي، طبعا هذاك عنده فلوس وغزال ما عنده. يا عمي ما تبطل، تعال اريدك تجيني للمحل تدور على شغل. اي والله، اي والله. يلا تعال تعال. ان شاء الله هسه جاي. السلام عليكم. هاي شنو غزال؟ شو ما ترد السلام؟ ايش فيك ما تدري؟ ذاك اليوم واقف ويا التركي وحتى سلام ما سلمت عليه لين ما عنده فلوس. تعال وقفت انا والتركي، بس روح حاكي التركي قل له ايش حاكاك زياد، بس هاي الحكاية. زياد ذاك اليوم وياك. ذاك اليوم زياد وقفته وياي. لك هذا غزال ترى كسر خاطر كفيلك قلبي، بس اقول له ولا درني بجيب، يعني قلت له اشتغل وياك، شوف له شغله، شوف له عمل. هذا خدمة. رحم الله والديك. هذا خدمة الغزال.